الحمد لله فوز هذا كان منتظر من عام 94 من يوم ما فتحت عيني على الدنيا، مستنين فوز احنا في كاس العالم، واليوم فزنا. ما كنا نبغى نزعل اخواننا المصريين بس الحمد لله فزنا وفوز حلو. شعور لا يوصف، اول فوز في كاس العالم يا اخي، شعور لا يوصف. هو الفوز اليوم مو فوز لنا فقط، فوز لكل الامه العربيه والاسلاميه. مصر ادت اداء جيد ولكن السعوديه اخذت الفوز في اخر الدقائق. الف مبروك للسعوديه، ويعني احنا طبعا كنا نتمنى نتعادل او نكسب، بس نعمل ايه بقى، هي كده الكوره. الف مبروك للسعوديه والكويت.